نازل غادي كتفرج في الفيديوهات ويطلع لك هذا الفيديو صدفه. من يطلع لك هذا الفيديو عرف راسك يا كتفكر انك غادي تجي للبرازيل، يا ناوي تجي للبرازيل، يا قريب تجي للبرازيل. ولكن خاصني نعطيك واحد الحوايج اللي غادي ينفعوك لنا بزاف، اللي انا ما درتهمش وانا ندمت عليهم بزاف. غتقول لي شنو هما هاد الحوايج؟ مادام انت كتفكر ولا يلا عندك الفكرة ولا درتي الفكرة انك غادي تجي للبرازيل، اول حاجة اخويا سير تعلم لك واحد شوية اللغه، وثاني حاجة سير تعلم لك واحد الصنعه، دير تحت منك واحد الصنعه، دير جيب معاك ديبلومات، هادشي كامل غادي ينفعك. عرفتي اللي جبتي معاك الصنعة هنايا، اللي جبتي معاك شي صنعه هنا زوينة وكنتي حريف وناضي، راه تخدم مخير هنايا. ومني كتكون عندك اللغة عاوتاني كتكون حاجة اخرى. حنا نقولوا ما درتي لا صنعه لا والو وما عندك لا ديبلومات لا والو، غادي تجي غادي نقول لك شنو هما الحوايج اللي غادي ينفعوك هنايا. اول حاجة غادي تنفعك هنايا هي السنطيحه. خاصك تكون ما كتحشمش، خاصك تكون مسنطح. وهاد الهضرة كتنطبق على دراري ودريات، يعني خاصك تكون عندك السنطيحه وبزاف، ويكون عندك بعد اللغة. عرفتي ملي كتكون عندك اللغة والسنطيحه وهادشي كبير غادي تدبر على احسن خدمة لنا في البرازيل. شي الحاجة انا راه ما تكونش عارف لها وتقول لهم راني عارف لها، وغادي يدخلوك وغادي تخدم وعادي normal، وغادي تبقى تسنطح معاهم وتبقى في هذيك السنطيحه وتقضي الغرض. واش بان لكم هادشي كاين ولا ما كاينش؟ ونتلاقاو في الفيديو الجاي.